هذه القصيدة كتبت في يوم زفافها. قالوا لي ماشي وياه، قلت بوريدي مو صورة عند الوان من جسمه بيدي، اتمنى نوبة القاك صدفة بطريجي، من زفتك لليوم وانا على ريجي. زفوها للما عنده شارب عريس، للما يعرف ايش رايده بصفنتها. كانت وياي الضوج تسمع قرآن، خلوها تسمع يا حريم اخوتها. ومن عوني من شوفتها، من عوني من شوفتها، بس ما يدرون تشوفنا اكثر من وجه مرايتها. المخصوبة عندها تصير خبرة نجار، تعرف النعش من لون شربايتها. قبع وخذ قالوا له ذاك ابن القوط، وتخاصروا له تخوصر بمشيتها. قالوا له عوف اخلاقك، فلوسك وين؟ ام بتراجيها اشترت حلقتها. يردون اطلع ذهب من بيت الطين، وشرطوا علي بيت احلى من رقبتها. او جبت لهم وغطيت وجهي من الدين، وقالوا لي ابن الدين مو زلمتها. الما تاخذ حبيبها لو تاخذ شيخ، ليل ونهار الشتم بقسمتها. وتاخذ حبيبها لو شكله تراب، من تقعد تمشط عليه قذلتها. شي يصير لو ماخذها تنشق القاع، يسويها حظ يجوز ويزفتها. هو اللي يصل للحلقة وجفوفه تموت، تريده سالم يوصل لشبقتها. ما قبلت ماخذها انا اعرف ليش، جي نذرة ام تهوس بشيلتها.